السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد في قناتكم فريدة شانيل. كنتمنى تكونوا جميعا على خير وبخير وصحة جيدة إن شاء الله. في هذا الفيديو إن شاء الله بداية إرسال استدعاءات لاجتياز الاختبار الشفوي، مباراة الأمن الوطني الشرطة، concours DGSN 2020. Alors سبق لي درت الطريقة ديال تتبع الطلب ديال التسجيل وتشوفوا كاين مراحل وتشوفوا الملف ديالكم فين وصل. Alors يمكن لكم ترجعوا الفيديو اللي في القناة ديال الطريقة ديال تتبع طلب التسجيل. عند النقر على تتبع طلب التسجيل، alors ضروري خصك تدخل رقم بطاقة التعريف الوطنية ورقم ديال التسجيل اللي حصلت عليه من درتو التسجيل القبلي، ومن بعد كتدخلوا هاد الحروف، تكليكي على بحث وتشوف الملف ديالك في من مرحلة وصل. على هنايا عندي مثال لأحد المترشحين اللي توصل باستدعاء للاختبار الشفوي. على مثال هذا الاستدعاء اللي توصل بها أحد المترشحين، على كانت في le 29 12 2020، اللي توصل بها 29 شهر 12 2020. وبالنسبة للمركز ديال الاختبار الشفوي هو الفرات. Bien sûr كاين مراكز اخرى بحال المعهد الملكي للشرطة، وكاين مدرسه الشرطة ديال الفرات بحال هذا المترشح، وكاين المدرسة ديال الشرطة ديال بوقنادل، وكاين ايضا مدرسه ديال الخيالة بالقنيطره. على لحد الان كاين هاد اربعة ديال المراكز لاجتياز الاختبار الشفوي. بالنسبة لهذه الوثيقة كتحتوي على مجموعة من الوثائق ويمكن تختلف من تخصص لاخر. Alors كمثال ديال الوثائق، alors خص مجموعة ديال التحاليل، خص الشهادة ديال ال service militaire، خص enveloppe format A4، يعني ظرف اللي ال format ديالو هو A4، contenant une photocopie ديال CNI، photo ديال l'identité، يعني صوره شخصيه. كاين chemise verte. بالنسبة لنا الشوميز يمكن تكون على حساب التخصص لان هناك الوان كما شرحت لكم في الطريقة ديال تتبع الملف. كاين فوتوكوبي ديال الدبلوم و bac légalisé، بكالوريا، فوتوكوبي ديال البكالوريا مصادق عليها، يعني مطابقه للاصل، كتحتوي على ال prénom وال cachet وال signature. ايضا كاين photocopie légalisée ديال l'attestation de réussite، relevé des notes de deux semestres valides des études universitaires. Alors parmi كاين S1 S2 S3 S4، effets de sport. كاين مجموعة ديال التحاليل، وكاين ايضا ديال la radio thorax، وفي النهاية كاين enveloppe grand format. Alors بالنسبة للوثائق، alors يمكن تختلف من تخصص لاخر، كمثال فقط لاحدى التخصصات اللي توصل بها احد المترشحين. هذا كل شيء بالنسبة لهذا الفيديو. انا كنتمنى التوفيق للجميع، سواء اللي توصلوا باستدعاء او اللي مازال ما توصلوش باستدعاء. بالتوفيق في الاختبار الشفوي ان شاء الله، وتمر جميع الاختبارات في احسن حال. ما تنساوش اذا عجبكم الفيديو ديروا اعجاب بالفيديو، اذا كنتم من الزوار جدد ديروا اشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم الجديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.